ازيكم عاملين ايه؟ النهارده عايزه اقول لكم ان احنا الحمد لله بنعرف نلغي الشخير او نحوله من درجه جامده لدرجه خفيفه لو كان مصدره الانسجه الرخوه حول الفم. دي بتبقى عباره عن 5 جلسات من الليزر، يعني مش من مره بس، بعد اول مره العيان بيلاقي فرق. وهي نفعت كمان في حالات حاجة اسمها سليب أبنيا، يعني الواحد كان بيصحى مخضوض بالليل على ان نفسه مقطوع، ودي بتحصل غالبا مع زيادة الوزن او زيادة حجم الأنسجة الرخوة اللي حول الفم. فالليزر ده بيعيد بناء الكولاجين ويربطها ويربط الحبل ده جامد، فبتدي نتائج جميلة جدا. وبكده نفضل صغيرين مع لميا لبيب.